لقد سمع الله لغات ربنا لا ندقهي قول الفقرة الذين يشتكابر تجرى قالوا جدني ربنا لا ندقهي إن الله فقير ونحن أغنياء إن الله ربنا لا نالي فقير جنان كبادا كناب زكا غافة جدن ونحن أغنياء نتدريسا كناب غافة نجدن يشتجرى ربنا لا ندقهي خمي ربي جلا إندوكسو وفرقا قبوانت غمر المنمام سنكتب ما قالوا سنكتب جناني غناجرت ملفنا ما قالوا جنا وانجر جر غناجرت ملفنا يوم القيامة سنكتب جناني أي سنظهر لهم غناجر ملفنا ما يوم القيامة ويا دابتا غناجر ملفنا ما قالوا وانجر جر غناجر ملفنا وقتلهم الأنبياء بغير حق سنكتب لهم جنان أي سنضير لهم ما كتب عليهم إيين غناجر الرتم اللفنا ما كتب عليهم وعن الدنيا تجر الرتب الرف من سنة غناجر الرتم اللفنا يوم القيامة ويا قيامة مع الجنان عقاب ما قالوا كتاب وانجر جد غناجرت ملفنا سنكتبه أي سنظهر ما كتبنا غنا ملفنا وانبر ريسن سنة عليهم جررت ملفنا عقاب ما قالوا كتاب وانجر جد غناجرت ملفنا يوم القيامة بغير حق وقتلهم جنان أمو إذا جري أجيز الأنبياء إذا جري نبي تعجيز الجناجر الرتم اللفنا بغير حق فتوها قاجي فمهم قمني نبيون إذا جري أجيز فمس جناجر الرتم اللفنا يوم القيامة جرى عدمنا جرى نبي تعجيز ونقول ذوقوا عذاب الحريق وسنقول يوم القيامة كناجر نقيا كياما ذوقوا قم ساجنا عذاب جهنم الحريق قبات سنقل قم ساقنا ثاني جنة جد رب قداني جزان ورّا صبا رب الرتي عذاب جسوت ملك ذلك بما قدمت أيديهم ذلك الذوق للعذاب الحريق ذلك الذوق أما سنسل للعذاب الحريق عذاب قبا بسبب ما قدمت سبب وان دبر فتيتي أيديهم أرك جراجتنا ينفسهم لبون جرا كانت كنتات بين اليدين في يدور كلامان في كنتات أيديهم بو وادان جدم أيدين يوانا بوانا ما جمعي يدي جدا أيديهم أرك جراجتو متي معنان أنوير رام فتي جدان جرا مدين أيدين يدا أيدين ما لنان آد يعيد أيدا لنان أيدي مصدر آد يعيد أيضا أجوف يائي بمعنى القوة بما قدمت أيديهم وهانيهم نجرى دبرفتي قوتهم وعمجيدون جرى دبرفتي بما قدمت أيديهم وعمجيدون جراهم نجرى قوة جرى دبرفتي كنا جرتي ذلك العذاب الحريق عذاب نقبانسون مال جناني بسبب ما قدمت سبب وعن دبرفتي كأيديهم وعن جرى وجدت قوم جرى وأن الله ليس بظلام للعبيد وبسبب أمو سبب أن الله رب مداناني ليس إنسان بظلام جناني بذي ظلم أبامي دامت للعبيد قبر ونبامي دامت نميدو ظلام جتشون وظن النسبة لا وزن المبالغة وزن نسباتي وانسباق الحرفة كالبقال وما يضاهي إلى مال جن فعالي جرم
والسب إركزي كالحرفتي أهبو دي توكو كالبقالي أكنما بكلابك التجدبو واللحام والقصام إلى وما يضاهي وأن تفكات إلى وزن فعال تركزي جدا ما نبيوني حقا جري قبمو وتو حقا جيفمو جري قبني جدي مالي حقا قبن جني قبمو حقا جيفمو وتو جري قبني نبي وانك تنجف من قبنو رافي حقا جيفمو قبنو جري وانك تنجف من تجري قبني جتون إن قبن وانك يدي جتون مالي نبي حقا جيفمو قبو انجرو الذين قالوا إن الله عهد إلينا هم الذين قالوا جرجر ميدان إن الله ربنا لا نعهد إلينا بركين يتدام تدبر في رجلا على نؤمن كنين من إعلام تدبر في رجلا هم الذين قالوا جرجر إن الله ربنا لا نعني قد عهد إلينا نعم فنتدبر سجدنا يوصل إلينا الأمر ربي أجدنا نتدبر سلانو من أكن لقوم سن لرسول إرقما محمد جدم أكن لقوم سن ربي وأجد جدن فبني حتى يأتينا أما إن نتدبر قربان وعن التير ربي التريات وأما نتفد تأكلوا النار كان تقبدو وان الترد التريات فلما تأكله كان تقول ويتحرقه النار كان بدي تقول في ديولا فلدو كن يدامنان يبدي سمي دارو في أما قبطي itti akkatti namanne nuun jedhe rabbiin guddaan jara jedhan hidha yahudaan jarri kun قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات قل جد يا محمد قد جاءكم نقاتو إذن اتلف رسل نرغمتون من قبل أن ترى بالبينات إذا قلتوا حقاتيني وبالذي قلتم وبالقربان الذي قلتم وبالقربان قل جد يا محمد قد جاء آباءكم قد جاءكم جدشم قد جاء آباءكم أبوان كيسا نتلفه ترى رسول نرغمتون من قبلي أنا درى جدين بالبينات فقلتوا حقاتين كموسى كنبي موسى فاجدين وبالذي قلتم وبالقربان الذي قلتم والرد التديعي فهم إذا كنان نرغمتون لفك آدم فلما قتلتموهم ما للجراج جبتنا اليوتا كزكريا ويحيى زكريا ويحيى فما أجلسنا بان كيسا فلما قتلتموهم أي فلما قتلهم أبوكم ما فبان كيسا نجلسنا إن كنتم يوتاتا صادقين كنوغا دبتا يوتاتا في الإيمان بالقربان أمنوا كيف بالقربان والرد ابتدائي فمون أمنوا كيف تلوغا دبتا تاناني ما فبان كيف نبيوتا قربانا نفاتنا نجيز الرجلين فإن كذبوك يو يهودا مدينة كجب سيسن يا محمد فقد كذب لغاتو كجب سيسن رسل ارغمتون من قبلك دركتي كجب سيسن بالبينات والزبور جاءوا فنفن بالبينات فقلتها قاتل والزبور جنان أمو بيّنتها قاتل بينان الزبور تقوما والكتاب وحي المنير فقلتو دان كندو فنجرين تقوم بالبينات فقلتها قاتل بالبينات معجزات والزبور فقلتها قاتل والكتاب وحي المنير إفساتين كانوا فواهي إفساء بالبينات معجزة كل نفس ذائقة الموت كل نفس شفت لبويو ذائقة
إن قمت الموت جنان يعلم الموت لا دوان مكان قمستي شفت لبوتو تقو قنتو إن دوينا فنجرو وإنما توفون أجوركم يوم القيامة وإنما توفون كنزن كفلمتنو أجوركم من داكيسا كنزن كفلمتنو يوم القيامة قياك أما من داكيسا كفلمتو فمن زحزح عن النار نمي جاء فكيف فمن زحزح أي فمن بعد نمي فكيف عن النار جهنم راكا فكيف وأدخل الجنة وأدخل كان سنسف من جنة جنة نمي سنسف من فقد فاز دقات ملكائن وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وما انفعني الحياة الدنيا جرين دنيا كن إلا متاع الجنان ميشا الغرور قوم فاتم الليل جروا أبد انتاني لا تبلغن في أموالكم وأنفسكم يا علمان ما لا تبلغن والله نمكرمتم في أموالكم فري كيسا تسني مكرمتم سنجلا كسارو دنداء قدبو دنداء باجن وشين سن قبدن وقبين سن قبدن والمداد ددو دنداء وأنفسكم لبو كيسا تسني مكرمتم ججون أي بموت جنسكم نمنك كيسا الفر كيسا سنجلا دون إذن مكرمتم ولا تسمعن والله لدقيتم من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم من اليهود والنصارى يهود النصارى الذين جرى أوتوا كنما الراس ندقيتم الكتاب توراة إنجيل ورا كنما شيك دري الراس ندقيتم من قبلكم ورا در كيسا وعي كنما الراس ندقيتم ومن الذين أشركوا بالله ورا رب التكندريسوا كافرتوا تمكى الراس نما دقيتم أذن جنان كنكي كثيرا دنو دقو دنديسوا أزادا دقو دنديسوا ولئن تصبروا يوسطا وما للرد جنان على أزل أعدائي كنكي دين كيسا نزن الرد قد الرد يوسطا وتتقوا ربكم ربي كيس يوسداتا فإن ذلك الصبر والتقوى وسسني صدى ربي قد تشوسن من عزم مرتفع الرأي الأمور أي على الأمور الدينية أمر دين الإسلام الرد مرتفع الرأي فإن ذلك الصبر والتقوى وفسسني صدى ربي سن من عزمكم مرتشو كيسن الرأي على قبول الأمور الدينية أمر ديني تقبلوا الرد مرتفع الرأي من عزمكم مرتفع كيسن الرأي ما لرت مرتفع رجناني على قبول الأمور الدينية أمر ديني تقبلوا الرد مرتفع كيسن الرأي وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب